جات لنا رسالة من بنت بتقول أنا كل ما بقعد مع صحابي البنات المخطوبين أو حتى المرتبطين أغلبهم تقريبا بيحكوا إن في تجاوزات بينهم وبين الأشخاص المرتبطين بيهم دول. أنا على فكرة مخطوبة بس مفيش بيني وبين خطيبي أي تجاوزات خالص. لما بيحكوا كده برد عليهم وأقول لهم أنا خطيبي بيحافظ عليا، بس بصراحة من جوايا ساعات بقلق أقول هو كده ما بيحبنيش ولا إيه زي ما هم بيقولوا. هو مين فينا اللي صح ومين فينا اللي غلط؟ أنا بقيت متلخبطة، عايزة حضرتك تساعدني في المشكلة دي. طيب أنا مش هرد بحلال ولا حرام ولا صح وغلط لأن ده مش تخصصي وأغلبكم عارفين أكتر مني، ولكن أنا هرد من الناحية النفسية. غلط كبير قوي بيقع فيه البنات ان هم بيفتكروا ان التجاوزات الجسديه من الراجل معناها حب، وده بيحصل لانه الجزء السكشوال عند البنات مرتبط اكتر بالعاطفه. هي بتتخيل ان الراجل نفس الكلام، انه بما انه حاول يقرب منها جسديا فبالتالي ده نتيجه العاطفه الكبيره اللي هو حاسس بيها. لكن عند الرجاله الموضوعين دول منفصلين خالص، الرغبه الجنسيه والحب او العاطفه منفصلين عن بعض. فكره ان هو بيحاول يقرب منك جسديا مش بالضروره ابدا معناه ان هو بيحبك. ممكن جدا يكون شخص عنده الاثنين صحيح، وممكن حد تاني لا ما عندوش الاثنين وعايز بس يقرب منك جسديا ويصطنع العاطفه عشان يوصل للحته دي. ففكره انه التقارب الجسدي دليل حب دي من اكبر الغلطات اللي ممكن تقع فيها البنات. ولو عايزه الدليل على كده هتلاقي انه فكره انه الرجاله تروح لبيوت اللي هي بيسموها بيوت الدعاره او كده، ده شيء موجود عند الرجاله بس. ليه؟ لانه بيروح فيه من غير عاطفه، لكن مش موجود عند الستات، وده دليل اكتر ان الموضوعين منفصلين على بعض. فمحتاجه اول حاجه تبقي عارفه انه فكره القرب الجسدي مش معناه ابدا ان هو ممكن يكون بيحبك. وعلى الناحيه الثانيه الشخص اللي هو ممكن يكون معاكي في علاقه لكن لا بيجيب سيره كلام فيه تجاوزات ولا بيحاول يعمل محاولات فيها تجاوزات جسديه، ده لا يعني ابدا ان هو مش بيحبك، ولا يعني ان هو ما عندوش رغبه. بالعكس ممكن تلاقي عنده رغبه اكبر بكتير كمان من اللي بيحاول يعمل كده، ولكن اللي وقفه واللي منعه مش عدم وجود الرغبه او عدم وجود الحب، ولكن اللي وقفه ومنعه قد يكون اخلاقه وقد يكون دينه، قد يكون فكره انه يحافظ عليكي، وانه هتلاقيه بعد الجواز هو شخص عاطفي جدا جدا وتعيشوا اسعد ايام حياتكم. لكن اللي وقفه مش عدم وجود الحب، ولكن اللي وقفه قيمه ودينه. من الحاجات كمان اللي بتبين نيه الشخص انه حتى لو طلب الحاجات دي وانت رفضتي هو بيتصرف ازاي. هل بيفضل مصمم ولا بيحترم ده؟ وهل لو انت رفضتي هيمشي ويسيب العلاقه فيتبان قوي هنا نيته ولا هيحصل ايه؟ فدي حته كمان بتبين نيه الشخص. ولو سمعتي على فكره اغلب القصص دي هتلاقي ان لقطه التجاوزات دي ما حصلتش في لقطه حب، على فكره هتلاقيها حصلت لقطه بعد خناقه او لقطه مصالحه. وهنا نقف انه اصلا قد يكون الخناقه اللي كانت بتحصل دي او الخناقات اللي عماله تحصل دي قد تكون انذار انه الشخص مش مناسب، وبالتالي انا بخش معاه في منطقه عميقه جدا وهو في الاصل قد يكون شخص مش مناسب وقد يكون شخص مؤذي اصلا. ومهم كمان تبقي عارفه ان انت في الحاله بتاعتك دي ان انت في نعمه كبيره جدا، لانه الناس اللي بيحصل ما بينهم تجاوزات بيتعلقوا ببعض بشكل جنوني نتيجه الهرمونات الزياده قوي اللي اتفرزت في وقت قصير جدا جدا، وبالتالي بيتدمروا بعض العلاقات. واسمع كتير قوي من البنات في السيشنز تقول انا اترميت بعد الموقف ده. فخدي بالك ان انت في نعمه كبيره، اوعي تشوفيها بشكل مختلف وتبان عليك ان انت لا انا في حاجه ناقصاني. الحاجه الاخيره بقى مهم قوي تبقي واخده بالك هو انا بقعد مع مين وبنتكلم في ايه وايه الكلام المريح بالنسبه لي، لان انت ممكن تكون وانت مش واخده بالك وانت قاعده وسط كوميونتي حاطط عليكي بريشر بحاجات عكس قيمك وعكس معتقداتك، فتلاقي نفسك بتتاثري بيها بدون وعي. فمهم تقفي واقفه هنا وتسالي نفسك وانا بقعد مع مين وبتكلم مع مين وبتاثر بيه ازاي.